Donc فما تغييرات، فما تسريبات. نص الجملة الاولى مثلا: مساندة المؤسسات الاقتصاديه، دفع التشغيل، دفع الاستثمار، مواصله، مش على مواصلة الاصلاح الجبائي ورقمنه الاداره. الاربعة الاولانيين غير موجودين، لا فما مساندة. يعني معلن عليهم ومش موجودين في النص. ما عندنا حتى اجراء جبائي او اجتماعي ولا social نحبوا نسميوه، لا يهدف الى مساندة المؤسسات، لا دفع التشغيل، لا دفع الاستثمار. ومواصله الاصلاح الجبائي، خلينا نقولوا ماذا بينا نبداو باش نواصلوا. ورقمنه الاداره، صحيح، رقمنه الادارة y a une bonne initiative نحكيو عليها، ان شاء الله تصير. استخلاص الاداء ومقاومة التهرب الضريبي، الحقيقة oui، فما حاجة qui vise spécialement et particulièrement تسجيل les droits d'enregistrement. تحب نتعداو en diagonale، نحاولوا نقسموهم؟ باش نخدم معاك. هل هناك احكام ميزانيه؟ هل هناك فرضيات؟ هل هناك قداش ال baril نتاع البترول باش نخدموا عليه الميزانية نتاعنا؟ هل هناك مصادر ماليه لميزانيه 2022؟ في كل النسخ اللي اليوم موجوده، سواء عندي انا العبد لله والا غيري ولا زملائي، ولا نسخه تحكي في وسط احكام الميزانيه، لا مداخل الدوله، لا مصاريفها، لا les hypothèses اللي باش تقوم عليهم ال loi de finances.